منصف. اهرب. عرفتي كي ندير لك؟ واش عرفتو كي ندير له ولا؟ يا قسما بالله تبقى تقول لي شعرك فيه القطران، شميت ريحه القطران. دابا انت كتجبدني وجوزيف الزهري. ناري جبداتني. كتجبدني وابعد مني وعطيني شبر اتساع. كنجبدك. اخرج يا عدو الله، اخرج. انا بغيت نتزوج شيباني، انا بغيت ندي شيباني عنده 80 عام. خصني نبقى ساكته وخصني شيباني. واش انا كنوصلك عباد الله؟ واش انا كنوصلك؟ انا بالله واش طرع معاك. كنت جالس ما بيا ما عليا حتى دخلت نضرب تسركيله في الرسائل ديال ال page. تما كنشوف كلشي مصيفط message فيه مال هادي معاك يوسف. ملي دخلت نشوف لقيت هاد المخلوقه كتهضر عليا، والمشكلة ماشي في الطريقة ديال الهضرة. خليكم مع الفيديو باش تفهموا شنو كاين. المهم اليوم الموضوع ديالنا نتاع اليوم، المهم الله يا ربي بعدا شتي وراها كتصب الخوت. انتوما الرحمة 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 الله الله. نساو كلشي وركزوا معايا على ديك الشرويطه اللي منشورة، واخا يلاه مصبر ريحته عطات من الفيديو. عرفتوا الحرارة، والله الا الحرارة حتى كنجلس في الروبيني ما كنقدش على الحرارة بزاف. المهم الحرارة بزاف، ما كنقدش على الحرارة بزاف، كنبغي هكا البرودة. الله يغبر لك الشقف، قولي امين. المهم الخوت، الموضوع ديالنا اللي جينا نهضروا عليه اليوم وهو واحد بنادم، واحد الحيوان، واحد قليل الضمير، واحد اللي زاندو بخيش. عاودي عاودي شنو قلتي؟ اللي زاندو بخيش. اللي فهم هاد النوطه يشرحها ليا في التعليق. واحد الكيدار. والمصيبة والكارثه وخو بلا حد هنا. جمعي راسك يا المطوطه، راجل وسيد الرجال وبزاف عليك تقولي كيدار. واحد المعفون. سيدي قال لك انايا هز ليا الفيديو ديالي وجالس كيسبني وكيعايرني وكيقلل مني جوزيف شنو بغيتي؟ زهري وابعد مني، واش بيني وبينك؟ والمهمه وماما غوله ايهديك الله، اللي سمعك كتقولي بعد مني يقول لاصق فيك. واش راك با مع باك؟ علاش جبدني؟ انا بغيت نتزوج شيباني، انا بغيت ندي شيباني عنده 80 عام. واش انا قلت شي كلمات العيب؟ باغا ندي شيباني خوتي ما يكون عنده لا دار لا دوار لا ورث لا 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 لا, لا فيلات لا طوموبيل، يكون شيباني حازق ما عنده حتى درهم. قلتها هاد الهضرة، هاد الهضرة قلتها، بصح انت تجبدني وتبقى تقول لي شعرك فيه القطران، شميت ريحه القطران. دابا انت كتجبدني وعاودني منك. اشتي انا اهرب والله ما تسلك معايا. والمصيبة طوب ما معاناش تهدني. اش يا جوزيف؟ اش جا ما يسكت هاد الكارثة دابا؟ وجوزيف الزهري كتجبدني وابعد مني وعطيني شبر اتساع. راه انا اللي خصني نقول لك بعدي مني. انا بعيد مني، ما بيني وبينك والو، بعيد مني، عطيني الشبر ديال اتساع. ما مشاركة انا وياك والو. تدير عقلك وجه من حصر شرفتي. بعيد مني بعيد مني بعيد مني بعيد مني. بعد مني ابعد مني. ناري كون كنت قدام اش غدير ليا بدوك الياجورات؟ وابعد مني يا جوزيف الزهري والكيدار. هذيك الله المصيبة راه مازال لحد الان ما عايرتكش. واش بقات فيك ديك الكلمة ديال العشوب والقطران؟ المسخ والمعفون. ايه وقيلا راك عيقتي بزاف الموسخه، ماشي غير شوية. لحد الان مازال ما عايرتك ومازال ما سبيتك، وإلا جيت ندير فيك عقلي غادي نعقدك. انت غير كلمة وحده من عندي درت فيك حاله وخلاتك بلا نعاس. انت شنو فيك الريحة؟ ديالاش الريحة؟ بغيتي تعرفي الريحة اللي فيا ديالاش؟ بلاتي. انت شنو فيك الريحة؟ هاي الريحة غير هاد الرشه اللي خسرت عليك سويه 1000 درهم. دبرتي عليها، دبرتي عليا، قلبتي عليا، جبدتيني الزهري، جبدتيني، وانا غادي نتبالى انا وياك. الا سميتك راجل ولا سميتك جوزيف الزهري، الا سميتك جوزيف الزهري، الا سميتك راجل، الا سميتك راجل عاود تجبدني. الا سميتك راجل عاود جبدني، والله تجبدني. شنو غادي ديري الا جبدتك؟ والله ما نتفك معاك. ابعدي مني يا المصيبه، انا بالله وشطرع معاك. الموسخ الحمار. أوه. عاودي عاودي هاد النويطه. أوه. عرفتي كي ندير لك؟ واش عرفتو كي ندير له ولا؟ يا قسما بالله غير فصحك انا ها. والمهمه وبوعو، واش حماقيتي ولا شنو؟ انا كنعرف اللي حماق كيمشي يتعالج، ماشي كيحط كاميرا قدامو كيطلق علينا الحماق ديالو. ها. انت هي مسكونة يا حمقى، وحده في هاد الجوج. انا ما نهضرش، وانا ما نهضرش، وانا شحال قدني نبقى ساكته، شحال قدني نبقى ساكته، وشحال قدني نبقى ساكته، وخصني شيباني وباغا نتزوج شي واحد حازق وشيباني وتكون عنده 80 عام، وتكون عنده 80 عام عباد الله، وما تكون عنده لا دار لا دوار، ما تكون عنده لا دار لا دوار، وما باغاش الورث. وانتم كتقولوا لانه انا باغا شيباني، لانه انت مفروحه، ولانه انا حمقى ومرفوع عليا القلم وباغا شيباني. واش كتسالوني؟ واش كتسالني اخويا؟ اش بيني وبينك؟ واش بيني وبينك؟ وابعد مني، اعطيني شبر اتساع ومريضه. بعد مني، بعد مني اخويا، بعد مني، بعد مني اخويا، بعد مني، وابعد مني، بعد مني، بعد مني. حطي ديك البيدوزه وشدي الارض، انت ما خليتي ما هزيتي عليا. ها الطوب، ها البوادز، وشنو بقى لك؟ بعد مني. واش باغي تبلني؟ ما تجبدنيش، ما تجبدنيش. واش انا كنجبدك؟ ما كنجبدكش، انا ما كنجبدكش، ما كنجبدكش، ما كنجبدكش، ما كنجبدكش، ما كنجبدكش. يلا هجرينا بدات كتنقز. ما كنجبدكش، وانا كنجبدكش، ما كنجبدكش. بعد مني، بعد مني، بعد مني، بعد مني، وعطيني الشبر ديال التسع. واش انا كنجبدك انا؟ واش انا كنوصلك؟ واش انا كنوصلك عباد الله؟ واش انا كنوصلك؟ واش انا كنتعدى عليك؟ وما تجبدناش، وابعد مني، بعد مني. انت مال هادي محاربة مع راسها؟ وابعد مني، بعد مني. كلشي على الكاسك يا بربي، حتى فشلاتني بالضحك. بعد مني، بعد مني، بعد مني، وابعد مني. شو دابا غنجيك من الاخر، انا غنقلب عليك، ولكن والله ثم والله وتعاودي تجبديني في شي فيديو، كنحلف لك بالله حتى نخرج في عودك. وابعد مني اخويا، باغا ندي شيباني اخويا، ما باغاش ندي الصغير اخويا، باغا ندي شيباني. ولي لانه انا ما كنبغيش الصغير، لانه كنبغي الشراف وشيباني، ما باغاش الولد. طلع لي دول. المهم الحباب، كان هذا هو الفيديو ديالنا اليوم، تقاشعوا في فيديو جديد، تهلاو.